السلام عليكم ورحمة الله. اليوم معنا الدرس الرابع من سلسلة دروس تعلم الأوتوكاد. راح نتعرف فيه على 3 مواضيع مهمين. أول موضوع اللي هو البلوكس، كيف بنعمل بلوكات على البرنامج وشو الإعدادات المختلفة تبع البلوك. تاني أمر اللي هو الإنسرت، علشان أحسن فوت هاي البلوكات اللي عملتها، وشو الإعدادات كمان الخاصة بهذا الأمر. والأمر الثالث والأخير اللي هو الديزاين سنتر، اللي هو مرتبط بشكل أو بآخر بموضوع البلوكات. مشاهدة ممتعة ومفيدة للجميع، وخلونا نبلش. طيب خلونا هلأ نبلش بالموضوع الأول واللي هو البلوكس. راح نرسم، ولنفرض إنه مقعد، فراح آخذ أمر الريكتانجل REC Enter at 70.70. راح أعلم على هذا الشكل، أعمل له موف، اختار هاي الزاوية 0.0، بدي انقله على مركز البرنامج. انتر، وراح اضغط ضغطتين بالدولاب علشان يعمل لي زوم اكستنت. لاحظ انه عمل لي زوم اكستنت وجابني لعند الشكل. طيب اذا بدي اختار ضلع من المستطيل، باعتبار هذا المستطيل متصل مع بعض، اذا بدي اختار ضلع من الاضلاع ففيني اختاره عن طريق ضغط على الكنترول، يعني كنترول وبعدين بختار، ففيني اعلم على الضلع اللي بدي اياه. تمام، خلينا هلأ نعلم على الضلع اللي تحت ونشيله. ديليت. خليني اعمل اكسبلود للشكل. اكسبلود، راح اخذ اوفست 5 سنتي. او انتر 5. انتر، علم على هذا وقول له اعطينا الاوفست لجوا. انتر، طلعت من الامر. خليني ارجع اسكر هذا الشكل من هون، ولنفرض انه عندي هذا الشكل وانا بدي اعمل بلوك. راح انقله شوي لهون هيك، بعد عن الاكس والواي شوي. فراح اعمل بي اللي هو اختصار لامر البلوك. انتر، بيفتح لي نافذة البلوك. شو اسم البلوك؟ نحن راح نحط له اسم، ولنفرض انه تشير. طيب وين نقطة الادخال تبع البلوك؟ خلينا نقول انه من هاي الزاوية. وين البلوك تبعنا؟ select object، عم بختار انه هذا هو البلوك. شو وحدة الادخال؟ انا عادة بشتغل بالسنتيمتر، فبحب حطه سنتيمتر. تمام، هلا هون في عندي 3 خيارات. طبعا بكل الاحوال البلوك راح يصير يعني، بس هو هون عم يناقش لي العنصر اللي على الشاشة، شو بدي اعمل فيه. ديليت يعني بعد ما يعمل لي اياه بلوك يحذف لي اياه من على الشاشة، ولا كونفيرت تو بلوك كمان اللي على الشاشة يعمل لي اياه بلوك، او ريتين يتم بوضعيته الافتراضية، يعني العناصر مفرقة عن بعض مثل ما رسمناه نحن يعني. فانا راح اعمل له ديليت علشان نشوف كيف فينا نرجع ندخله مرة تانية. بنجي على القسم الثالث، هذا القسم كتير مهم. بنلاحظ انه البرنامج بشكل تلقائي قايل لي allow exploding، يعني هذا البلوك بعد ما يصير فيني اعمل له امر اكسبلود وفجره. لو شلت التعليمة عن هذا الامر خلاص ما عاد فيني فجر البلوك باي شكل من الاشكال. scale uniformly، وقت اللي عم فوت انا البلوك بدي اياه يكون مرن، يعني ممكن فوته على الاكس ضعفين، وعلى الواي 3 اضعاف، وعلى الزد 4 اضعاف، واحسن غير بالاكس والواي والزد تبعه بالنسبة للحجم للسكيل. ولا سكيل يونيفورملي لو علمت عليها خلاص صار اذا بدي غير 2 مثلا على الاكس رح يتغير 2 على الواي و2 على الزد، فرح يكون في انتظام، يعني رح يصير في سكيل فاكتور عندي هون. فما له داعي هاد، خلي الموضوع مرن. الانوتيتيف، لو انا معلم على خيار الانوتيتيف فهذا البلوك سواء انا عم بطبع 1/100 او 1/50، يعني عم غير المقاييس شو ما كانت تكون، فالبلوك رح يتم محافظ على نفس الحجم تبعه، ما رح يتغير الحجم حتى لو أنا عم غير المقاييس. هذا الأمر وموضوع الأنوتيتيف بشكل عام رح نشوفه بورشة العمل القادمة إن شاء الله، ورح نحكي عنه بالتفصيل لأنه أمر كتير مهم. في عندي الهايبر لينك. لو هذا البلوك أنا مثلا بشتغل بشركة وعم بعمل شوب دروينجز، ففي عندي بعض العناصر
ممكن يكون أخذينه عن طريق ريفرنس خارجي من موقع من المواقع. فكيف بدي خلي العالم اللي بالمصنع يعرفوا إنه هاد مأخوذ من المكان الفلاني؟ فأما بدي أحط رسمة حد الشكل، أو إذا الموقع أصلا مزودني بمجموعة أبعاد وخصائص وما إلى ذلك، فبدي أرفق لينك الموقع. فعن طريق البلوك فيني أعمل هذا الشيء. ولنفرض إنه مثلا راح أحط موقع اليوتيوب youtube.com على سبيل المثال يعني، وقلت له أوكي وقلت له أوكي. هلا حذف لي البلوك لأنه نحن أخذنا له أمر ديليت. بعد ما تعمل بلوك حذف لي إياه. لحتى نفوت البلوك مرة تانية راح نستخدم أمر insert اللي هو اختصار وحرف I. لو كبست أنا I لاحظ إنه طلع معي insert. نضغط على الانسرت، لاحظوا إنه دغري بقسم الريسنت طالع لي البلوك اللي نحن عملناه قبل شوي. هذا البلوك في عندي طريقتين لإدخاله. اما بعلم عليه وبحطه على الشاشة بهذا الشكل، هاي راح ارجع احذفه، او بضغط ضغطتين فبيعطيني خيارات اكتر للادخال. مثلا هون الاماكن اللي بدي اياها، بس هون عم يعطيني خيار الادخال، ما عم يعطيني لا خيار السكيل ولا الروتيشن، يعني لا المقياس ولا التدوير ولا اي شيء تاني. لحتى احسن فعل هاي الاوامر في عندي هون هاي النافذة خليني اقول، وفي هاي مجموعة الاوامر اللي بدي اياها. طبعا قبل ما نروح لهاي الاوامر، لاحظوا انه وقت اللي شلته اعطاني اياه بشكل كتير كبير. شو السبب؟ سبب انه انا شاغل البلوك وحاطط الواحدة سنتيمتر، بينما لو اجيت انا على البرنامج هون وعملت يونت مشان اشوف واحدة الادخال بالبرنامج شو هي، فبلاحظ انه عامل لي اياها مليمتر. فانا بدي واحدة الادخال تكون سنتيمتر، باعتبار انه بشتغل على السنتي باغلب الاحوال. راح اقول له اوكي. راح ارجع شيل مرة تانية البلوك وحطه. لاحظوا كيف ساوى لي اياه بالسنتي متر، يعني صغر لي 10 مرات عن الميلي مشان يعمل لي اياه سنتيمتر. تمام. ورح نحسب هدول العنصرين لانه معلمين نحن على الانسيرشن بوينت. فوقت اللي ضغطنا مرتين عطاني خيار الانسيرشن بوينت انه وين بدي ادخل العنصر. خلينا نحطه هون مثلا، اعمل زوم. طيب عندي هون السكيل عم يقول لي على الاكس واحد، على الواي واحد، على الزد واحد. طبعا انا البلوك عندي 2D فالزد ما له معنى هون. ففيني انا مثلا باعتبار هذا المقعد مفرد فيني اعمله مقعد مزدوج. فراح اقول له انه على محور الاكس عمل لي اياه 2، يعني كبر لي اياه مرتين على محور الاكس. وقت اللي بيجي بشيل البلوك بلاحظ انه كبر لي اياه مرتين على محور الاكس. اذا بدي اياه مثلا مقعد ثلاثي 3 مرات على الاكس. ونفس الفكرة على الواي، ونفس الفكرة على الزد إذا كان البلوك 3D. طيب لو حبيت أنا أتحكم بالسكيل عن طريق الشاشة نفسها، فراح أعلم على هذا المربع. طبعا هاي المربعات بس علم عليها بصير فيني أتحكم عن طريق الشاشة بشكل مانويل. وراح أضغط على هذا الشكل مرتين، عم يقول لي دخل لي حط لي نقطة إدخال. فراح أقول له هاي النقطة. بنلاحظ إنه صار فيني أتحكم أنا بالسكيل تبعي بشكل مانويل. بس انا فيني اتحكم فيه كمان عن طريق الكتابة. فراح اقول له انه على الاكس خليه 2 انتر. على الواي لا تستخدم ليامة الاكس، هو عم يقول لي يوز اكس سكيل فاكتور، يعني استخدم نفس المعامل تبع الاكس. لا انا بدي 1 على الواي انتر. فبلاحظ انه نزل لي الشكل، وعم يعطيني امكانية انه مرة تانية ارجع انزل الشكل من اول وجديد. ما بدي انا فبطلع من الامر. فبكون انا نزلته هون عن طريق الشاشة مو عن طريق الاعدادات اللي هون. روتيشن نفس الشيء، لو علمت عليها ضغطت مرتين على الشكل فراح يعطيني كل هالخيارات مرة تانية. راح اضغط على الشاشة هون، بعدين راح اقول له على الاكس 3 انتر، على الواي 1 ما تغير لي شيء على الواي. بعدين اعطاني خيار للدوران، ولنفرض انه انا بدي دور 45 درجة، فراح اكتب 45 انتر. بعدين بنعمل سكيب علشان نطلع من الشكل. فبنلاحظ انه اعطاني اياه بزاوية 45 درجة. repeat placement لانه مفعل عليه،
فوقت اللي كنت أنا عم فوت هاد راح أرجع أضغط مرتين هون، وراح أقول له إنه على الإكس 1 وعلى الواي مثل الإكس إنتر، والدوران خلي لي إياه 35 درجة إنتر، ومرة تانية أعطاني إمكانية إنه أرجع فوت نفس العنصر 2 مثلا 1 دوران، راح أعمله مانويل هالمرة هيك بهذا الشكل. مرة تانية رجع أعطاني إمكانية إني أدخل العنصر بمقياس مختلف وبزاوية دوران مختلفة. هاي فائدة إنه الريبيت بليسمنت كان موجود. راح أعمل سكيب مشان أطلع من الأمر. اكسبلود لو بدي هذا الشكل ينزل معي هو مفجر، يعني أضلاعه الأساسية. فوقت اللي علمت على الاكسبلود هون راح أضغط مرتين، عم يقول لي specify insertion point، راح أقول له هون scale factor 1، زاوية الدوران 0 كمان انتر. لاحظ انه نزل لي العنصر تبعي هون. لاحظوا شلون الاضلاع تبعه مفصولة عن بعض. ليش؟ لانه انا قلت له انه فوت لي اياه وكأنه مطبق عليه امر الاكسبلود. تمام، خلينا نحذف هدول ونطلع من امر الانسرت. رح ننتقل هلأ للموضوع الثالث واللي هو الديزاين سنتر. DES وبنكبس انتر، فبياخدني على هاي القائمة اللي هون. شو فائدة هذا الأمر؟ بيكون في عنده مجموعة بلوكات أو مجموعة تامبلتس أو دايمنشنز أو لايرز أو شغلات أنا مثلا مستخدمها من قبل وما بدي أرجع أكررها على البرنامج، ففيني أعمل لها إمبورت من هاي النافذة، أو شغلات جاهزة أصلا بالبرنامج. يعني أول ما بنفتح الديزاين سنتر، هاي راح أضغط على الهوم هون، راح يطلع معي نافذة مثل هاي النافذة. لو أنا دخلت على هذا الفولدر فراح لاحظ إنه في شيء اسمه ديزاين سنتر، راح أضغط عليه فبيطالع لي مجموعة بلوكات جاهزة من البرنامج نفسه. خليني مثلا آخد هوم سبيس بلان لشوف شو فيه. بيفتح لي كل عناصر الملف. راح أدخل أنا بيهمني موضوع البلوكس. دخلت على البلوكس فأعطاني مجموعة بلوكات جاهزة فينا نستخدمها داخل البيوت. خلينا ناخد هذا التخت مثلا، ناخده بنحطه على الشاشة أو بنضغط عليه مرتين إذا بدنا نعدل أي إعدادات معينة أو في عنا شغلات معينة هون. أنا ما عندي تعديل على شيء، أخدته مثل ما هو ستاندرد. فينا ناخد مثلا هذا التشير نحطه هون. شو فينا ناخد شغلات تانية اللي بدنا، يعني ناخد هاي الصوفاي بنحطها هون. نعمل رجوع لورا. شو في عنا شغلات ممكن إنه نستفيد منها مثلا باللاندسكيب بلوكس. بناخد هاي الشجرة لو بدنا نعمل لاندسكيب برا. يعني بننقي العناصر اللي بدنا اياها، الشغلات اللي جاهزة على البرنامج. فينا نتفحص هذا المكان والملفات واحد واحد لنشوف شو الشغلات اللي بتناسبنا. طبعا أنا لو ضغطت هون بيعطيني فكرة مسبقة عن الشغلات اللي ممكن نشوفها داخل الملف. طيب خلاص، بعتقد إنه لو فتحنا هذا الكيتشن لنشوف شو فيه شغلات عديدة. رح ناخد هذا الفرن كمان نحطه هون. كتير مهم هون اليونتس، يعني لو ضغطت يو ان انتر، لانه انا عامل وحدة الادخال بالسنتيمتر، فهو بشكل تلقائي مع انه هدول مشغولين بالانش عم فوتن على البرنامج عم يحول لي اياه للسنتيمتر بشكل تلقائي. فموضوع الواحدة جدا مهم، يعني واحد يكون مثلا هاي يونتس يو ان انتر قاعد عم يشتغل مثلا بالمتر. اوكي، وجينا ناخد هذا العنصر نفوته. لاحظوا شلون فوت لي اياه مثل النقطة. فكتير مهم انه ننتبه على وحدة الادخال، نحن بشو عم نشتغل وشو وحدة الادخال اللي بدنا اياها، على هالاساس بنتصرف. راح اعمل رجوع لهون. لاحظوا انه في شغلات تانية هون، مثلا لو في عندي ملف انا شاغله عامل فيه بلوكات وعامل فيه لايرز معينة، عامل له تسميات معينة، ممكن اخذ ملف اللاير
وفوتوا على البرنامج فبينزلوا بشكل تلقائي على مكان اللايرز. أو إذا في عندي مثلا dimension styles، كمان شغلات معينة أنا عاملها بموضوع المقاييس، موضوع الخطوط، يعني شغلات بتختصر علينا وقت كتير كبير. بدل ما كل مرة نعمل نفس القصص ففينا نجيبها من الديزاين سنتر ونفوتها على البرنامج مباشرة. طبعا حابب أوضح فكرة إنه نحن وقت اللي حطينا مع البلوك هايبر لينك، حطينا نحن مثلا موقع اليوتيوب. طب كيف فينا نستغل هذا الموضوع؟ كيف فينا نفعل هاي الميزة؟ نضغط على كنترول وبنجي فوق البلوك، بنوقف فوقه وبنضغط، فبيفتح لي موقع اليوتيوب أو أي موقع أنتوا حاطينه، يعني ما بتفرق. بهيك نكون خلصنا الدرس الرابع من سلسلة دروس تعلم الأوتوكاد. إن شاء الله إنه يكون درس مفيد وممتع للجميع، وبنلتقي بالدرس الخامس إن شاء الله، وشكرا لكم.